بتوني أخضر؟ أيوة بتوني أخضر. لا أصفر. أقول لك بتوني اللي حبيناها بالأصفر دحين بالأخضر. مكرونة بتوني اليوم بعبوة جديدة وبنفس الجودة والطعم. مكرونة بتوني 100% إيطالية بنكهة شهية.